وتشوفوا قبيل بعث لي ميساج. المهم دوك نفهمكم برك خاوتي، بقاو دقيقه نفهمكم علاش صرا هذا المشكل. واش قلت للسلطات الايفواريه. دقيقه برك نلقى لكم برك هذه لا كومونيكاسيون تاع عبد الوهاب طاطا لوندر وقوس خراشي تك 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 دبي. صبروا دقيقه خاوتي باش نقول لكم واش بعثوا لي سيبورتير تاعنا. وحمزه ماشي حمزه هذا، رشيد وراك هذا سيدي بعث لي قبيل ميساج ما لقيتكش. اسامه محمد اسمع طاطا حنا رانا كاع معاك والشعب كاع راهم وراك، ولي حبيتي هذيك هي. جسنا دوزيام تور انا جايين بقوه، لا جسنا دوزيام تور انا جايين كاع باكش نديروا لك شوفي تصويره. الدوله الجزائريه ما تامنش باللي نحبوا كاع هكا. الله يخليك اسمعي قولي صوفي كاش ما تحاكي نمشي كاش هضر على فونجيري ولا كاش حاجه تحب يخرجها ولا ابعتيها لي في ميساج فوكال انا نمشيها ونمشيها كاع في وسط. راكم تسمعوا باسكو على بالهم باللي انا دقيقه راه نشوف كونسيي تاعي. درنا كلش دبوا وفرنا كل الشروط، درنا لاشان والله يبارك وما شاء الله، درنا اليو 17 والله يبارك ما شاء الله، الناس ساكنه في السوفيتال في الشيراتون في الهيلتون في الميركور في كلش. انا الكوديفوار على بالي بلي ما عندوش امكانيات، ربي يسهل عليهم عطاو لهم. بصح انا ما غاضتنيش كوديفوار من حقهم يديوها باسكو انا جي با ديبوزي مون دوسي. انا الدوسي تاع الجيري تحط في لاشان يا اخي، كانوا ديجا الكوديفوار. بصح كيفاش تقولوا لي انا 2025 يديوها لبراتيش الكلاب طحاحنا المرخص اللي حالين دعاره في بلادهم. هاكم تشوفوا اخر كارثه هاك تشوفوا عزكم الله سبحان الله، جايبين بناتهم مع يكوبلوا فيهم مع الكلاب. لا حول ولا قوه، عرش الرحمن لا اله الا الله محمد رسول الله. انا هذه اللي غاضتني، قلت له يا كوبلو، قلت له كاين 54 بريزيدون تاع لا فيدراسيون، الناحيه تاع الجزائر والناحيه الخامس تاع المروك، يبقاو زوج، يبقاو 52. هذوك 52 80% ما فوطاوش علينا. علاه انا ما نديش لا كوب دافريك؟ علاه انا ما كان حتى بلاد خير مني، ما كان حتى بلاد في افريقيا خير مني. راني افريقيه، جو سوي افريكان et fier de l'être et je suis algérienne. Moi personnellement c'est un continent, moi l'Algérie, rien que mon pays là, voyez mon pays là, là ce pays là c'est un continent lui seul. الجزائر قاره وحدها، هي برك قاره. علاش انا ما نديرش؟ بوركوا علاش انا ما نديرش؟ تجي نتايا موسخ كيما انت ويجي واحد يتحلف فيا تبعد نهضر معاك، ما نقولش اسمك ضربت، نعطيك برك واش قلت. يا صوفيا راكي درتي غلطة حياتك، غلطة حياتي نهار نقيس شرفي، غلطة حياتي نهار نقيس علامي، غلطة حياتي نشكر بلادي ما فيهاش. شكرت بلادي وبيسكو نتوما قلت لهم بيسكو ما حبوش انا نهضر من الناحيه الرياضيه، حنا من الناحيه السياسيه والثقافيه والاقتصاديه، من الناحيه السياسيه والثقافيه والاقتصاديه. هات لي الاعلام يبقى واقف دائما. من الناحيه السياسيه والثقافيه والاقتصاديه الجزائر شيكوره. الجزائر واحد ما يقيس دوله من دول افريقيا، سكو ساسوا المالي النيجر. حنا كاع اللي خرجنا فرنسا من المالي، حنا الجزائر تسعى من اجل استرجاع كرامه القاره الافريقيه. l'Algérie elle a œuvré, le président de la République et tout le peuple algérien qui est derrière et l'armée et le gouvernement ont fait tout pour comment dirais-je, pour récupérer la dignité, pour arracher la dignité africaine. On fait tout, mais quand il s'agit du football, quand il s'agit du sport, quand il s'agit du football, tout le monde est contre nous. Pourquoi vous faites ça? C'est ça qui m'a révolté moi. Pourquoi l'Algérie n'a pas le droit d'organiser la Coupe d'Afrique 2025? Pourquoi? Depuis 1990, on n'a pas organisé la Coupe d'Afrique. Pourquoi? Alors qu'on est le plus beau pays avec ses infrastructures. Je vous parle en français comme ça évitera que les Marocains là, qui sont en train de faire la fitna, puisque vous êtes des musulmans, 70% des Ivoiriens, c'est de la fitna qu'ils ont fait. Je n'ai rien dit mal. Je n'ai rien dit. J'ai dit juste, j'ai constaté un truc. C'était de passage. C'était comme ça, un passage comme ça spontané. Bon ben, je me suis retrouvé telle ou telle place, mais sans plus. علاش رحتوا نتوما الكلاب الخونه اللي خارج الجزائر؟ هذه وحده. الخونه اللي خارج الجزائر توفت، الخونه اللي خارج الجزائر رحتوا تاع الماك والرشاد والكلاب هذوك، وزادوا كالكوزا هنا. واش اخوتي
يا اخي كنتو 5 ملايين واحد سيدي فيا في فرنسا وما جيتوش وقفتوا مع وليدنا عطال، نسيتوها هذه. وانت كلب انت يا اوبيرا، كلب كيما انت، خبيث كيما انت، ديوث 106. شكوني با يوسف عطال؟ انت تكوني با يوسف عطال؟ انت تكوني با يوسف عطال؟ بيان سور انت تكوني لي خوركيس كيما انت، لي طابيت كيما انت. ها pourquoi tu connais pas Youssef Attal, meilleur joueur? Pourquoi tu connais que les khorgis comme toi? Pourquoi fils de pour ne pas dire le mot. المهم واش راح نقول لكم وجه الخير. انا قلت لكم قلت له ايه اسامه ما تنساش اسامه ولد حومتك تاع بجايه دوسيو هنا، على بالي واش درت معاها صح. شوف الا ما جيتكش لاسبان تحزن عليا ما، الا ما جيتكش لاسبان يا خوركيس. دقيقه جو فوار مون كونسي.